السلام عليكم مشاهدين، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم مع فيديو جديد. نتمنى هاد الفيديو يلقاكم بصحه جيده ان شاء الله يا ربي. جبت لكم واحد الوصفه في هذا البرد، كتدوى هذا البرد، صحيه وزوينه بزاف. جربوها خواتاتي وردوا عليا في التعليق ديالكم الزوينه. وصفه اقتصاديه، كل المكونات موجودين في الدار وبسيطه وصحيه، والمنافع ديالها كتار بزاف ورائعه. بسم الله على بركه الله. غادي نفوتوا المقادير. عندنا الكمون. تكاختي هذا الكمون تجيبيه حب وتغسليه وتنقيه وتطحنيه على يدك، يعني كيجي زوين وكيجي رائع. هذا هو المكون الاول الرئيسي. الكمون راه غني عن التعريف والفوائد ديالو كثيره وجد صحي. ملي كطحنيه كيجي زوين وكيعطي واحد اللون خضر. ها لوليداتكم، انا بغيت نديرها لولدي وقلت نشاركها معاكم، لوليداتكم او لوالديكم. واحد الوصفه اللي اقتصاديه ولكن منافعها كتار وزوينه بزاف. عندنا الملحه، وعندنا زيت الزيتون. زيت الزيتون تكون من نوعيه جيده. بسم الله على بركه الله، اللهم صل وسلم على الحبيب. غادي نبداو في الوصفه. لا اختي تترحميني عليها. كنديروا 2 معالق صغار، كنديروا 2 معلقات صغار ديال زيت الزيتون في الكاسرونه. كنزيدوا الكمون، كنديروا راس معلقه صغيره، كنزيدوها على ديك الزيت. كنزيدوها على ديك الزويطه. كنديروا فتاته ديال الملح، قبيصه ديال الملح، يعني ضروري ديري هاد المليحه وهاد الكمون مع زيت الزيتون وتحركيهم جيدا. كنزيدوا ديك الزيت مع الملح وكنحركوا جيدا، كنحركوا جيدا. غادي نشعلوا لها البوطه، الشعله ناقصه باش ندفيوها. غير ندفيوها، ماشي نخليوها حتى تسخن ولا تغلى، ولا غير تدفى باش نشربوها دافيه، يعني باش داك الكمون يطلق لنا داك المنافع ديالو مع داك الزيت كتدفى. غادي ندفيوها. هيا بعد ما دفيتها كنحركوها. شتي كتجي سائله، يعني ملي كتسخن ديك الزيت كتجي سائله وكتجي زوينه وكتجي رائعه. كنقدمها لكم بالصحه والهنا ليكم لوليداتكم. غادي تهناي من لا فرماسيان وغادي تستعملي هذه الوصفه مده 7 ايام او لا سيمانه، يعني هي كلها منافع جد صحيه بزاف. لوليداتكم او لوالديكم بالصحه والهنا. شربوها على الريق او لا في الليل من يمشيو الوليدات ديالكم ينعسوا، او لا لكم اخواتاتي. راها فيها فوائد جد صحيه، كنقدمها لكم بالصحه والهنا. الى فيديو ما تنساونيش اخواتاتي بلايك والبارطاج. الله يرحم الوالدين، بارطاجيو هذا الفيديو اعلى بارطاج باش كاع الناس تستافد، وتابونا في القناه اللي ما تابوناش. وشكرا جزيلا، الى فيديو جديد ان شاء الله.